محاضرتنا لهذا اليوم إلى طلبة السنة الرابعة في قسم التاريخ كلية التربية جامعة القادسية بعنوان الإصلاحات السياسية والاقتصادية في العراق للفترة ما بين عام 1952 إلى عام 1958. الحقيقة أن معظم الإصلاحات السياسية والاقتصادية التي ذكرناها في المحاضرة السابقة كانت هي متممة لهذه المرحلة التي نحن في صدد عرضها الآن. فكانت الأوضاع المعاشية التي عاشتها معظم طبقات الصعبة التي عاشتها معظم طبقات الشعب العراقي كفيلة في إيجاد ضرورة ملحة للقيام بالإصلاحات السياسية والاقتصادية، خاصة بعد تدهور مستويات المعيشة. وشهدت وزارة نور السعيد الثالثة التي شكلت في 17 كانون الأول عام 1955 بداية لقيام حركة من الإضرابات بسبب سوء الأوضاع الاقتصادية التي مرت في العراق خلال تلك الفترة، حيث كانت معظم المصالح الاقتصادية تسير لطبقة الإقطاعيين والطبقة المؤيدة إلى الطبقة السياسية الحاكمة في العراق آنذاك. والحقيقة أن معظم هذه الطبقة السياسية كانت ارتبطت في شخصية نور السعيد الذي كان مدعوما من بريطانيا خلال تلك الفترة، حيث ازدادت الأجور بالنسبة العامة بالإضافة إلى زيادة ساعات العمل، وكذلك فقامت العديد من الاضطرابات التي عبرت عن تذمر الشعب العراقي من المعيشة وسوءها في تلك الفترة. فكانت إضراب سواق السيارات في النجف في الأول من كانون الأول عام 1955، وكذلك الإضراب الذي قام به عمال نفط كركوك عام 1956، وكذلك عمال العجلات في بغداد وآليات النقل في 18 نيسان عام 1956 وعمال الطابوق في 15 مايس عام 1956، وعمال شركة الكبريت المتحدة في 17 مايس عام 1956. لقد شكلت هذه سلسلة الإضرابات أداة ضغط واسعة على الحكومة العراقية آنذاك لإعادة حساباتها، وخاصة أن هذه الإضرابات أيضا شملت إضرابات أخرى خاصة لأصحاب المحلات التجارية في بغداد في 28 مايس عام 1956 احتجاجا على زيادة أجور العقارات. كما أضرب أصحاب السيارات الكبيرة الحمولة في 12 حزيران احتجاجا على تعديل قانون وسائط النقل. إلا أن أهم إضراب هو إضراب مدينة الموصل الاقتصادي، والذي بدأ بإضراب تجار الأغنام في عام 28 آب عام 1956، وكذلك عقبه إضراب القصابين في مدينة النساء عام 3 آب عام 31 آب عام 1956 احتجاجا على زيادة الرسوم من قبل بلدية المدينة. شهد عام 1957 أيضا حركة من الإضرابات العمالية الواسعة للمطالبة بتحسين أوضاع العمال وزيادة الأجور، فأضرب سوق عمال الحمل في مدينة البصرة يوم 14 تموز عام 1957 احتجاجا على زيادة أسعار المحروقات. وأضرب عمال الدخان أيضا شركة الدخان العراقية في تلك الفترة، إلا أن الحكومة استطاعت من القضاء على هذه الاضطرابات باستخدام القوة. أما الفلاحون أيضا فقد شاركوا إخوانهم أبناء الطبقة العامة من الشعب العراقي، وبدأوا نضالهم من أجل استعادة حقوقهم والقضاء على النظام الإقطاعي. فقد حدثت انتفاضة الشامية في عام 1954. كذلك في 7 شباط عام 1954 شارك الفلاحين بمسيرة كبرى كانت متكونة من 20,000 متظاهر للتعبير عن رفضهم للنظام الإقطاعي والمعاهدة العراقية البريطانية عام 1948، وكذلك رفضهم لطبيعة تشكيل المجلس النيابي العراقي. ألقت إلا أن الحكومة العراقية برئاسة فاضل الجمالي الذي كان رئيسا للوزراء كان قد استخدم القوة ضد هذه الانتفاضات التي حدثت في الفرات الأوسط، واستخدم القوة تجاهها،
حيث قام بإلقاء القبض على 100,000 من الفلاحين، وإضافة إلى 23 طالبا و5 من المحامين. إلا أننا أهم ما لاحظنا على أن المطالب التي تدل على وعي الطبقة الفلاحية في تلك الفترة، وهي مطالبتها في المناصفة في الحاصل مع الفلاح، وتسليف الفلاحين التخلص من الربا الفاحش، وكذلك تقسيم بذور بين الفلاحين والملاك حسب حصته، ومنع السفرة المجانية، كلها هذا كان، وكذلك مكافحة الفقر والجهل والمرض. لقد حظيت انتفاضة الفلاحين على تأييد واسع من الحركة الوطنية العراقية، التي اعتبرت مشكلة الأرض هي أم المشاكل في تلك الفترة، لذلك طالبت بضرورة حلها حلا جذريا. ثانيا، أشادت الحركة الوطنية العراقية بيقظة الريف العراقي، فتكونت لدينا وحدة ما بين المدينة والريف في مواجهة المشاكل التي يعانيها أبناء الشعب العراقي سوية. وشكلت هذه المواقف المشتركة ما بين الريف والمدينة طبقة سياسية واعية لمواجهة الطغمة الفاسدة التي كانت تتحكم في العراق خلال نهاية العهد الملكي، التي أصبحت تتحكم بمقدرات البلاد. أدركت وزارة الفاضل الجمالي عمق المعارضة الفلاحية وخشية من اتساعها، فأصدرت مرسوم قسمة الحاصلات بين الفلاح والملاك في قانون رقم 21 لسنة 1954، والذي تضمن المناصفة في الحاصل ما بين الفلاح والملاك. وفي مناطق كركوك وأربيل أيضا حدثت انتفاضات فلاحون في عام 1955، وكذلك رفع فلاحون محافظة بابل وكذلك كربلاء مذكرات إلى الملك، طالبوا فيها أيضا بتنفيذ المناصفة أيضا وتطبيقها عليهم، وضع حد لتصرفات الإدارة التي تساعد الإقطاعيين والملاكين الكبار على الاحتفاظ بأراضيهم، واستغلال الفلاحين الصغار الذين يملكون ملكيات صغيرة. وكذلك طالبوا بتحسين أحوال الفلاحين من الناحية الاقتصادية ومن الناحية الاجتماعية والثقافية. لم تستجب السلطات العراقية آنذاك لمطالب الفلاحين، في حين اشتدت المطالبة بضرورة إنهاء النظام الإقطاعي، إلا أن جاءت نور السعيد في وزارته الثالثة عشر في 17 كانون الأول عام 1955، والتي استمرت واستقالت في 8 حزيران عام 1957. أدت ذلك سياسة الحكومة المؤيدة للنظام الإقطاعي إلى هجرة العديد من الفلاحين من الريف إلى المدينة نتيجة لصعوبة الحياة في الأرياف في تلك الفترة. ولذلك زادت المطالبة بالقضاء على النظام الإقطاعي وضرورة توزيع الأراضي على الفلاحين، وخاصة في محافظة الديوانية. وعقدت اجتماعات في نيسان عام 1957 ورددوا الأهازيج الشعبية التي تندد بالحكومة والإقطاع، والتي دلت على تطور واسع في الوعي السياسي لدى تلك الطبقة الفلاحية في محافظة الديوانية، حيث أخذوا الفلاحين المسلحين يجتمعون حول الحاصل المقدس وهم يردون التي تميز نضال الفلاحين في سبيل الأرض، وتطالب ضرورة تطبيق مرسوم المناصفة في توزيع الحاصلات الزراعية ما بين الملاكين والفلاحين. لقد استخدمت الحكومة آنذاك القوة المفرطة في القضاء على انتفاضة الفلاحين في مناطق الفرات الأوسط، ولأن الحركة الوطنية العراقية كانت قد اهتمت بالانتفاضة الفلاحية، ولذلك أخذت تظهر الشعارات المؤيدة لانتفاضة الفلاحين، وتنظيم فرق للدفاع من المحامين عن هؤلاء الفلاحين الذين تم اعتقالهم من قبل الحكومة. وحقيقة أن عدم مبالاة الحكومة لموقف الفلاحين الرافض للنظام الإقطاعي والمطالبة بضرورة تحسين واقعهم الاقتصادي والاجتماعي والثقافي، وكذلك ضرورة وضع حد لسلطة الإقطاع عليهم، كلها جعلت من الحركة الوطنية العراقية تنظر بنظر الاعتبار إلى تلك المطالب
وتعتبرها أساسا مهما لعملية الإصلاحات اللازمة التي يجب أن تقود إلى الإصلاحات اللازمة التي يجب أن تتوج في قيام ثورة كاملة وشاملة ضد هذا النظام الملكي المدعوم من الإقطاع، فكانت ثورة 14 تموز عام 1958. لقد واجهت الطبقة السياسية العراقية، وخاصة بالنسبة للأحزاب التي تشكلت بعد عام 1946 التي واجهت بعد، لقد تشكلت خاصة الأحزاب التي واجهت الأحزاب التي تشكلت بعد عام 1946 واجهت هذه الأحزاب جملة من التحديات الداخلية والتحديات الخارجية. لعل في مقدمة التحديات الداخلية هو ضرورة الإصلاحات السياسية والاقتصادية والاجتماعية لأبناء الشعب العراقي الواحد والنضال من أجل تحقيقها. أما التحديات الخارجية فكان ضرورة مساندة حركة التحرر العربية، وبصورة خاصة عندما واجهت مصر العدوان الثلاثي على مصر. ولذلك تكونت معظم الأحزاب السياسية العراقية جبهة واحدة، هي جبهة الاتحاد الوطني التي أخذت على عاتقها مقاومة النظام الملكي، وخاصة والتهيئة للقيام بثورة 14 تموز. لذلك فإن جبهة الاتحاد الوطني قدمت العديد من المطالب، في مقدمتها أولا تنحية وزارة نور السعيد وحل المجلس النيابي، الخروج من حلف بغداد وتوحيد سياسة العراق مع سياسة الأقطار العربية المتحررة، مقاومة التدخل الاستعماري بشتى أشكاله ومصادره، وانتهاء سياسة عربية مستقلة أساسا الحياد الإيجابي، إلغاء الإدارة العرفية وإطلاق سراح السجناء والموقوفين السياسيين، وإعادة المدرسين والموظفين والمستخدمين إلى والطلاب والموصولين لأسباب سياسية إلى دواريهم، إطلاق الحريات الديمقراطية الدستورية. لقد قوبلت بيان الأول التي أصدرته جبهة الاتحاد الوطني بترحيب واسع من فئات المجتمع العراقي كافة لما تمثله من أهداف وطموحات هذا الشعب، إلا أنه في وقت ذاته كانت الحكومة قد رفضت ذلك البيان وما جاء به من مطالب. لقد كان مجرد إعلان جبهة الاتحاد الوطني نصرا تاريخيا باهرا للحركة الوطنية، وأدى إلى توحيد جميع الجهود سواء الحزبية أو العامة لأبناء الشعب العراقي والمستقلة أيضا، لتكوين جبهة واحدة ضد النظام الملكي، واتخاذ موقف اتجاه كل حدث سياسي وطني وقومي. وكان ذلك بداية لقيام ثورة 14 تموز في العراق. الأوضاع الدولية وسياسة العراق الخارجية، الأوضاع الدولية وسياسة الأحلاف. لقد حصل العراق في عام 1932 على الاستقلال، إلا أنه الاستقلال كان استقلالا رمزيا أتاح للعراق صحيح الدخول إلى عصبة الأمم في عام 1932، إلا أن بريطانيا بقيت تتدخل في الشؤون الداخلية للعراق، وكذلك كانت تتدخل في ناحية الرسم السياسة الخارجية لذلك البلد. ولذلك قامت ثورة مايس عام 1941 من أجل وضع حد للتدخل البريطاني في شؤون العراق الداخلية والخارجية، إلا أن بريطانيا تمكنت من إرسال قوات أنهت تلك الثورة. ولذلك فإن مطالب الحركة الوطنية العراقية بعد الحرب العالمية الثانية تركزت
على ضرورة إلغاء معاهدة عام 1932 لما تمنح بريطانيا منه حق التواجد في قواعد محددة وعلى الأرض العراقية. كذلك طالبت بضرورة إنهاء الهيمنة البريطانية على مقدرات العراق السياسية، سواء من الناحية السياسية أو الاقتصادية أو الاجتماعية. كذلك طالبت الحركة الوطنية بضرورة تنظيم العلاقة بين العراق وبريطانيا على أساس معاهدة صداقة وتعاون، وليس على أساس على أساس الدفاع وليس على أساس الدفاع المشترك الذي حاولت بريطانيا أن تفرض علاقاتها مع العالم العربي على أساس ربط تلك البلدان العربية بسياستها. إلا أن أهم ما واجهت الدول العربية إن مواجهة الدول العربية هو سعي بريطانيا إلى ما يسمى بتكوين الكتلة الشرقية، وكذلك ربط العراق بمعاهدة هي معاهدة بورتسموث التي كانت قد ربطت العراق مرة ثانية بمعاهدة عام 1930، والتي روج لها صنيعة بريطانيا في العراق صالح جبر ووزارته التي سقطت بعد ذلك. كذلك في بداية الخمسينات حاولت الدول الغربية وفي طلعتها الولايات المتحدة وبريطانيا ما يسمى بإنشاء مشروع القيادة العليا للحلفاء في الشرق الأوسط، الذي يتضمن نقطتين مهمتين. الأول أن الدفاع عن الشرق الأوسط أمر حيوي بالنسبة للعالم الحر، طبعا العالم الحر يقصد به العالم الغربي، وأن الدفاع ضد العدوان الخارجي يكفل فقط عن طريق التعاون مع الدول التي يهمها الأمر. ثانيا أن وظيفة قيادة الشرق الأوسط هي مساندة الدول التي ترغب في الاشتراك في الدفاع عن الشرق الأوسط وتنمية قابلية كل دولة. طبعا لقد رفض الشعب العراقي قاطبة وممثلا في كل طليعته الوطنية فكرة قيام القيادة العليا للدفاع عن الشرق الأوسط، وحددت الحركة الوطنية جملة من الأهداف، وهذه الأهداف طبعا جدا مهمة. أطلب من طلبتي الأعزاء العناية الجيدة والوقوف على تلك الأهداف ودراستها دراسة جيدة. إلغاء معاهدة عام 1930 العراقية البريطانية، جلاء الجيوش الأجنبية عن العراق جلاء تاما، رفض مشروع الدفاع عن الشرق الأوسط والمشاريع الاستعمارية التي طرحتها الولايات المتحدة وبريطانيا في تلك الفترة، تحريم الدعاية للحرب باعتبار على أن بريطانيا كان يهمها ربط تلك المنطقة في صراعات الحرب الباردة التي كانت قد بدأت للظهور بعد نهاية الحرب العالمية الثانية مباشرة، بين الكتلة الشيوعية التي تدعمها الاتحاد السوفيتي من جهة، وبين الكتلة الغربية التي تدعمها الولايات المتحدة من جهة أخرى. لقد دفعت الدول الغربية العراق إلى أتون الأحلاف الاستعمارية رغمة عن إرادة شعبه، وبصورة خاصة مشروع الدفاع عن مشترك عن الشرق الأوسط الذي انضم إليه العراق مرغما نتيجة لارتباطه بالسياسة الاستعمارية الانتقالية، أو أو أن العراق انضم إلى المعاهدة الباكستانية الاتفاقية التركية الباكستانية التي أيضا ارتبطت بها بريطانيا، وكذلك ارتبط بها العراق وإيران فيما بعد، والتي أصبح ما يسمى بحلف بغداد. حلف بغداد يعتبر محطة مهمة من محطات سياسة الاستقطاب الدولي التي تبنتها حكومة نور السعيد آنذاك، والتي جعلت العراق في مواجهة ساخنة مع الدول الكتلة الشرقية ممثلة بالاتحاد السوفيتي وحلفائه.
بعد أن استقالت وزارة نور السعيد في 18 كانون الأول عام 1955، اشترط نور السعيد لتأليف وزارته أولا إنهاء المعاهدة العراقية البريطانية لعام 1930 وضرورة إيجاد صيغة جديدة للتعاون مع بريطانيا، الحرص على تعزيز العلاقات الأخوة والصداقة مع الأقطار العربية، العمل على توثيق العلاقات مع الدول المجاورة والتعاون فيما بينها. سار نور السعيد على حقيقة في سياسة التوفيق بين اتجاهين: اتجاه داخلي يضمن محاربة الحركة الوطنية العراقية المطالبة بضرورة التصدي للنفوذ البريطاني المتعاظم، وبالنسبة كذلك والتوصل من جهة أخرى إلى توقيع على ميثاق للتعاون مع تركيا يسموه ميثاق التعاون المتبادل، الذي وقعه في 24 شباط عام 1955 والذي تضمن ما يلي. هذا طبعا الميثاق بين العراق وتركيا نقدر نعتبره هو الباكورة الأساسية أو الفكرة الأساسية التي نشأت عليها فيما بعد فكرة حلف بغداد. أولا التعاون بين الدولتين أي العراق وتركيا لصيانة سلامتهما والدفاع عن كيانهما. ثانيا التعهد بعدم التدخل بأي شيء في الشؤون الداخلية، يكون الميثاق مفتوحا للانضمام إليه من قبل أي دولة من دول الجامعة العربية وغيرها من الدول التي يهمها السلم والأمن الدوليين بصورة فعالة. رابعا يشكل المجلس الدائم للوزراء للعمل على نطاق أهداف هذا الميثاق. لقد رحبت بريطانيا بانعقاد الميثاق العراقي التركي وأعلنت عن تأييد الميثاق تأييدا ثامنا، وسارعت بريطانيا إلى إلغاء معاهدة عام 1930 وتوقيع الخاص مع العراق، وانضمت إلى الميثاق العراقي التركي. أي أن من الناحية العملية أن الاتفاق العراقي التركي وانضمام بريطانيا إليه أصبحت بريطانيا ليس بحاجة إلى معاهدة عام 1930 مع العراق، ولذلك ألغت تلك المعاهدة. أصبحت الدول المشتركة في الميثاق العراقي التركي 5 دول، وهذه الدول هي العراق وتركيا وبريطانيا وإيران وباكستان. وتألف مجلس لهذا الميثاق هو المجلس الوزاري الذي أخذ على عاتقه الذي سمي فيما بعد ميثاق بغداد أو حلف بغداد، الذي أخذ هذا المجلس على عاتقه رسم سياسة الحلف واتجاهاته. وقد تم توقيعه في بغداد في يوم 21 و 22 تشرين الأول عام 1955 بحضور ممثلين عن الدول الكبرى. لقد عارضت الحركة الوطنية العراقية حلف بغداد معارضة شديدة، وطبعا أصبح شعار إسقاط حلف بغداد ورفضه العامل المشترك ما بين الأحزاب السياسية العراقية المختلفة التي وجدت بحلف بغداد طريقا آخر لربط العراق بسياسة الأحلام. لقد هيأت الظروف المناسبة لقد تهيأت ظروف مناسبة أخرى لانحسار النفوذ البريطاني في العراق، وليس في العراق وإنما في المنطقة العربية عامة. ولعل في مقدمة تلك الانحسار هو القيام بريطانيا بالعدوان الثلاثي على مصر مشتركة مع فرنسا ومع الكيان الصهيوني الذي قوبل بالرفض من قبل الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. فكانت الولايات المتحدة هدفها ليس الوقوف ومناصرة مصر، بل إنه لسببين رئيسيين: السبب الأول هو عدم إتاحة المجال للاتحاد السوفيتي للتحكم في مصير الشرق الأوسط وتقرير بدايات مستقبله السياسي. النقطة الثانية والجوهرية هو أن الولايات المتحدة أرادت إزاحة بريطانيا عن هذه المنطقة بعد فشل العدوان على مصر عام 1956 من أجل التحجج بملء الفراغ، وفعلا هذا هو الذي حدث، حيث قدم الرئيس الأمريكي ايزنهاور مشروعه الشهير، وهو مشروع ايزنهاور لملء الفراغ، وبصورة خاصة من نقطته الرابعة التي تشمل منطقة الشرق الأوسط والشروط التي وضعتها الولايات المتحدة لتقديمها للدول التي تهدف إلى طلب المساعدة الأمريكية. فقد قدم في 5 كانون الأول عام 1957 الرئيس الأمريكي مشروع إلى الكونغرس،
والذي ضمن النقاط الثلاث. أتمنى من طلبتي الأعزاء الاهتمام بنصوص مشروع أيزنهاور، لأنه مشروع أيزنهاور جعل المنطقة على أعتاب تدخلات جديدة، وهي التدخلات الأمريكية التي حلت محل التدخلات البريطانية. أهم نقطة النقطة الأولى اللي جاءت في مشروع أيزنهاور، ترى الولايات المتحدة على أن الأمن في الشرق الأوسط كذلك في فرموزا أمر حيوي بالنسبة لها. النقطة الثانية، مطالبة الكونغرس الأمريكي باتخاذ العديد من الخطوات بشأن استخدام الموافقة على استخدام القوات المسلحة الأمريكية في الشرق الأوسط عند الضرورة، لأن مثل هذا القرار سيمنع الاتحاد السوفيتي من التدخل بأي عمل عدواني في هذه المنطقة. طبعا نقول عمل عدواني، هذا نص مشروع ايزنهاور عدواني بالنسبة لوجهة النظر الأمريكية، بس بالنسبة لنظر حركات التحرر ليس عدواني، لأن الاتحاد السوفيتي أثبت أنه مناصر لحركة التحرر العربية ولا سيما في العراق بعد نجاح ثورة عام 1914 تموز عام 1958، وكيف ساند الاتحاد السوفيتي تلك الثورة. طبعا ما يتعلق بالتدخل الأمريكي الواضح، فعلا الولايات المتحدة كانت وفق مشروع ايزنهاور التي وافقت عليه لبنان، كان قد تدخل في شؤون لبنان الداخلية، حيث نزلت الجيوش الأمريكية في سواحل لبنان لمواجهة أي تطورات جديدة بعد ثورة 14 تموز، وهذه أهم المخاطر التي جاءت في مشروع ايزنهاور. لذلك عملية تحليل مشروع ايزنهاور، تحليل نتائجه، تحليل نصوصه جدا مهمة بالنسبة للطلاب لمعرفة التحولات السياسية التي مرت بها البلاد العربية خلال تلك الفترة. طبعا النقطة الثالثة من مشروع ايزنهاور أن سيبقى الشرق الأوسط، سيتوفر للشرق الأوسط وفق مشروع ايزنهاور فرصة معينة للاستقرار بحيث يمكن حل مشكلات سياسية للمنطقة. طبعا هذا النص بحاجة إلى تحليل، لأنه هذا النص يمثل وجهة النظر الأمريكية في حل هذه المشاكل، وليس وجهة نظر شعوب المنطقة في حل تلك المشاكل. لقد قررت الحكومة العراقية قيام مناقشات ومشاورات بخصوص مشروع ايزنهاور. طبعا رأس الوفد العراقي الأمير عبد الإله، وهو الوصي على العرش، والذي عقد اجتماعا مع الرئيس الأمريكي ايزنهاور، وأجرى اتصالات متعددة مع كبار وزارة الدفاع ووزارة الخارجية. كما أوفدت الحكومة الأمريكية أيضا موفدا آخر هو ريتشارد ديز، الذي قدم إيضاحات للحكومة العراقية حول مشروع ايزنهاور، زاعما على أن مشروع ايزنهاور لا ينص على تدخل القوات الأمريكية في أي أمر خاص لدول الشرق الأوسط، إلا إذا تعرض ذلك البلد إلى الخطر السوفيتي وطلب مساعدة الجيش الأمريكي. الحقيقة أن العراق كان يتوقع على أن قبول مشروع ايزنهاور سوف ينهي السيطرة البريطانية عليه. لذلك هو الحقيقة موافقة العراق على مشروع ايزنهاور كان قد استبدل النفوذ البريطاني بالنفوذ الأمريكي. وقد وافقت الحكومة العراقية على قبول مبدأ ايزنهاور بحجة أنه يفتح آفاق التعاون للدفاع المشترك والمصالح المشتركة ما بين العراق والولايات المتحدة، وليس إقامة قواعد عسكرية كما كانت تريد بريطانيا سابقا بمعاهداتها المتعددة من عام 1922 إلى عام 1948، أو ما كانت تؤكد عليه تلك المعاهدات من إقامة مناطق نفوذ واضحة بالبريطانية في العراق. ولقد تعهدت بريطانيا تعهدت الولايات المتحدة وفق مشروع ايزنهاور، خاصة ما يتعلق بالنقطة الرابعة المتعلق ليس في العراق فقط وإنما منطقة الشرق الأوسط كله، هو تقديم المساعدات العسكرية الإضافية لتعضيد قوات الأمن وكذلك الداخلي العراقي. لقد رفضت الحركة الوطنية العراقية ممثلة بأحزابها السياسية العلنية أو الأحزاب السياسية السرية أو كذلك الطبقات المثقفة والنقابات وغيرها، لقد رفضت مشروع ايزنهاور رفضا قاطعا، وكان ذلك الرفض البادرة الرئيسية في قيام تنظيم الضباط الأحرار الذي هيأ لقيام
ثورة 14 تموز في العراق. تنظيم الضباط الأحرار. يعتبر تنظيم الضباط الأحرار جدا مهم، لأنه هو الوسيلة الوحيدة الذي مكنت العراقيين من إحداث تغيير جذري وكبير بقيام ثورة 14 تموز عن طريق الانقلاب العسكري. طبعا بداية تنظيم الضباط الأحرار كانت في مدينة البصرة في عام 1942، خاصة بعد فشل ثورة عام 1941 وما قام به النظام الملكي من إعدامات لقادة وتنظيمات الضباط وإحالتهم إلى المحاكم. كذلك سياسة البطش التي استخدمتها بريطانيا ضد أبناء النظام الملكي ومساعدة بريطانيا ضد أبناء القوات المسلحة. تجددت مساعي الضباط العراقيين في تشكيل تنظيمات عسكرية جديدة لمواجهة النظام الملكي، مستغلة ظروف الحرب العربية الصهيونية عام 1948، حيث شارك الجيش العراقي مشاركة فعالة في التصدي للتنظيمات الصهيونية في تلك الفترة. وكذلك هيأت تلك الحرب الفرصة المناسبة للضباط العراقيين للالتقاء والتفكير في ضرورة إيجاد حل لمشاكل العراق عن طريق القيام بانقلاب عسكري ضد النظام الملكي آنذاك. وقد شجعت قيام ثورة